بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشتركين والمشاهدين، تحية طيب بعد أخوكم جمال باظفار يحييكم في مقطع جديد من مقاطع تعلم مع جمال. طبعا مثل ما قلت لكم وعدتكم أن راح أجرب تلحيم بيب نحاس زين على مثلا قاعدة أو بيب ألمنيوم، كله واحد ما يفرق. المهم هذه السيخين من شركتين مختلفات، وراح أحط لكم عناوين هذه الشركات او الماركات اللي اشتريتها من عنده. طبعا تشوفون في فرق بالالوان. ابوي كيف حالك؟ زين الحمد لله. شو رايك؟ هذا بيلحم، هذا الشيخ بتلحم نحاس على الالمنيوم. لا تسالني، انا اول مره اشوف نحاس مع الومنيوم. انت جربت؟ نجرب وش بيقع؟ زين خلاص بنجرب اذا راح مثلا يلحم ولا لا، وبنشوف. يعني ما تحصل شيء ماده ثانيه تساعد على؟ لا هذا فيه فليكس، هذا اوريدي شو مغطى، هذا في اوريدي. شوف ابوي، ايوه شوف هذا داخل ابيض صح؟ ايوه شايف. زين ومن برا ازرق صح؟ هذه الماده بس، يعني ما تخلط الماء. لا هذه المادة موجودة حول لا هذا اوريدي موجود. فراح نجرب ونشوف هل راح يصير ولا. راح نجرب بالسيخ الأول بعدين راح نجرب بالسيخ الثاني بدون تنظيف يعني؟ بدون تنظيف بدون شيء. يلا زين هذا طبعا بيب نحاس 38 فقط، لأن هذا اوريدي خربان، يعني هذا الشبك اوريدي خربان فيه تهريب. بدل ما نرميه قلنا بنجرب فيه هل راح يلحم ولا لا. طبعا دخلت انا مواقع كثيرة فينصحون ان الحرارة ما تكون على الجزء الألمنيوم، لأن الألمنيوم طبعا ممكن ما يتحمل الحرارة أو اللهب العالي، لذلك الأفضل تكون الحرارة على بيب النحاس موجه، وقليل من الحرارة تكون على منطقة الألمنيوم أو بيب الألمنيوم. راح نبدأ إن شاء الله. بسم الله. المشكلة هذا شو يسمونه باظفاري، هذه النار انا ما تعجبني، ما لحم فيها زين. بس نشوف يعني هل راح يلحم مع بعض ولا لا. خليه لغاية ما يبرد. اصلا انا ما احب استخدم هذا زين. انا ما تستعمل ما عندي هذاك في البيت. نشوف نجرب. خليه يبرد بروحه زين. اوكي شوف راح يلحم النحاس مع والله شكله لحم. اللي يبرد بروحه. اعطينا مي شوي يبرد. لا ما نبغي ماي، خله. طبعا مو مهم شكل التلحيم، يعني اذا كان مضبوط 100%، لكن فقط حابين نجرب هل مثلا راح يمسك مع بعض ولا لا. لا والله شوف. لا يا ابو نصر ما شاء الله شكله ابوي. دقيقة حار، هذا لا زال حار زين. خله شوف خله يبرد خله يبرد. ها خله يبرد. لا مسك ما شاء الله، يعني نجحت، يعني تقدر تلحم. انت من النار صبيت النحاس في داخل. لا انا ما احب استخدم من كثر القوة حقها ابوي، انا ما احب استخدم هذه السلندرات ترى. طبعا هذا منصور كيفكم، هذا عزوز والله اقول لك اسمع حمود ما تشوف ما تبينها زين. ابوي تعرفون. اوكي فشوف ابوي ما شاء الله تبارك الله. يعني اي والله اللي يقول شوف حركها من فوق ترى، اللي يقول انه ما يضبط هذا لا ابوي نحن ترى مش من ناحيه يضبط مضبوط. شوف ما شاء الله تبارك الله هذا شكل الماده زين. صراحه نلحم
البيب لا نحن نجرب ابوي. ها مرة شوي من فوق ما ينفع كده. اوكي. اذا صراحه نشوف هذه ابوي، هذه شوفها، ايوه هذه الشركه المانيه ضبط معها. الحين راح ايضا نجرب الكبير هذا، وراح الحمه بهذا. هذا شركه، ايوه هذا السيخ شركه امريكيه. تحط راح أجرب. جوالك حق زين. القاعد. اوكي. خلي شوف ولدي شوف. بكرة برا. شوف كيف هذا النحاس طبعا إن شاء ملحوم على الالمنيوم. اوكي. طبعا الحين انا ما اتكلم عن جودة التلحيم، ولكن المادة هذه فعالة، زين، فعالة جدا 100%. تلحم لك نحاس صراحة مع الالمنيوم. اوكي. الله. شوي فرد لنا كذا شوي. شوف انا بعد بحاول ادور. زين، بحاول ادور. ها اوكي. نلف ابوي. ايوه لا ما شاء الله. لا والله مسكر. ها شوف هذا. ها يعني ماشي. ها بس بعدين كذا كل فرة هذه ها ولا انقطع ولا انكسر. ولا انكسر. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. والله. الحين اعمل عملية التهريب بس تتأكد منه. ايه بس هذا انت بعدين عاد دبر حالك. المهم القصد ان هذه الاسياخ صالحه تصلح انك تلحم الومنيوم مع نحاس. زين. الحين مو مهم ان كيفية التلحيم الامامي ولا الخلفي ولا يكون مثلا بيبسيد، ولكن نشوف المادة هذه هل راح مثلا تنفع في تلحيم نحاس مع الالمنيوم او لا. خليها تبرد شوي. هذا كيفية اللحام ماله. زين. طبعا فقط الحين راح نجرب ابوي. شو رايك ابوي؟ شو رايك شنو؟ ابوي؟ شو رايك بهذا؟ هذا الامريكي، شو رايك؟ ها؟ حالته بالامريكي. يعني شخصيا انا افضل ان اشوف ان النوع الالماني هذا النوع الالماني افضل من النوع الامريكي. لحم ولا ما لحم؟ اعطوه تقييم سيء. ايش مسوي انت؟ جرب الزين يا ريال شو مسوي انت؟ يا اخي. نحن ما تجرب تخلعه. اخلع. إيه. هذا طلع. كيف؟ طلع والله. يلا ما عليه، جرب. هذا طلع. جرب الزين. هذا طلع لانك انت حركته خلعته. شو زين لو تلحم صح زين ما كان بيطلع. لا، نحن ما لحمناه صح، نحن بس نجرب. لو تلحم صح كان ما بيطلع صح. يبين عليه. لا بس مسك والله صدقني. بس والله سيء يعني عاده. ها؟ ما ادري انا اشوف انه سيء. لا انا اشوفه جيد. انا اشوفه جيد. قليل من التجارب ومن هذا التعليم، عرفت ولا لا؟ يمكن لان النار كانت ايه النار غير جيدة صراحة. يمكن النار ترى وتزيد صراحة. الكمية شوية. زين. راح لان اصلا الالمنيوم نفسه ما ذاب يعني ما ادري كيف شرحه. لا شوف الالمنيوم هذا كان ما صار له شيء. لا ذاب. هذا شوفه ذاب والله. انت تراك ما بتذوب الالمنيوم. زين. لا جيد صراحة والله جيد.